عمرك حسيت انك مضغوط نفسيا لدرجة انك خلاص هتنفجر؟ انا جاي النهارده اغير لك مفهومك عن الضغط النفسي واوريك الجانب الايجابي منه اللي محدش تقريبا اتكلم عنه ابدا. الضغط زي ما هو ممكن يكون خطر كبير لناس كتير ويسبب لهم مثلا انهيار، زي ما هو ممكن يكون سبب ان هو يغير حياتك كلها ويقلبها 180 درجة. وده اللي حصل معايا من 5 سنين بالظبط. موقف واحد غير حياتي كلها. سنة 2020 طلعت من الجيش وكنت فاتح ايجنسي صغيرة انا واتنين من زمايلي. اتفاجئت ان زميلي بيقول انا مش عايز اكمل في الشركة وهنصفيها. قلت له تمام. صفينا الشركة. طبعا ده كان ضغط نفسي رهيب عليا. فكرة ان انا اطلع من الجيش عندي شغف وعندي روح ان انا اشتغل وبتاع وكلام من ده، وفجأة الاقي كل حاجة بتتهد قدامي. طبعا الموضوع كان صعب جدا بالنسبة لي، بس عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، ده المقصود يعني. المهم صفينا الشركة وقلت خلاص انا هبتدي اشتغل من تاني باذن الله. واول ما اشتغلت جالي عميل مدرسة عايز اتصور فيديو. فطبعا انا ما عنديش خبرة في حوار التصوير وما عنديش خبرة في المونتاج والكلام ده، ممكن تكون حاجات طفيفة عرفتها في خلال الفترة اللي اشتغلت فيها في الايجنسي. بس قلت خلاص انا هقبل الديل. حاولت اهير حد بس ما قدرتش اعمل هايرنج لحد يجي يصور الفيديو. اتحطيت قدام امر واقع واتحطيت تحت ضغط نفسي رهيب. فكره ان انا معايا المعدات بس مش بعرف استخدمها ولازم اصور فيديو. طلبت من العميل ان انا اديني اسبوع اصور فيه. في خلال الاسبوع ده انا طحنت نفسي حرفيا عشان اتعلم كل حاجه عن التصوير والمونتاج. اتعلمت ازاي اتحكم في الكاميرا، ازاي امسك الكاميرا، ازاي اتعامل مع الجيمبل، اتعلمت ازاي اطير الدرون، اتعلمت حاجات كتير قوي في خلال اسبوع ما اعرفش ازاي. كل ده نتج عن الضغط النفسي. ضغط نفسي رهيب جدا خلاني ادخل تحدي. انا مش عارف، انا ما اعرفش ان انا عندي القدره ان انا اعمل كده ولا لا، بس ده اللي فعلا اقسم بالله عملته في خلال اسبوع بالظبط. ما هتقول لي ازاي اتعلمت في اسبوع مونتاج وتصوير ودرون والكلام ده؟ هقول لك مش عارف. انا فعلا في خلال اسبوع واحد اتعلمت الحاجات دي. وبعد ما خلصت الفيديو، يعني كان اول بروجكت اعمله في حياتي. طبعا ما كانش 100% احسن حاجه، هو كان يعني كان هو عجب العميل والدنيا تمام وكل حاجه، بس طبعا بالنسبه اللي في المجال اقدم مني لا هو يعني مش احسن حاجه. بس ده كان بالنسبه لي البدايه، هو تحدي انا دخلته. والتحدي ده فعلا غير حياتي. ما كنتش اتخيل عمري ان انا اوصل للي وصلت له بسبب ضغط نفسي لمده اسبوع اتعلمت فيه مهاره معينه. تخيل، اسبوع اتعلمت فيه مهاره معينه وهي التصوير والمونتاج، وقدرت اعمل فيديو غيرت حياتي بالكامل. انا كنت جرافيك ديزاينر ماشي، ان انا خلاص انا عايز ابقى احسن جرافيك ديزاينر في الدنيا. فجأة لقيت نفسي بصور فيديو معرفش ازاي. فجأة لقيت نفسي معدات بشتري ببيع بعمل الكلام ده. الحمد لله بنيت علاقات كويسة مع كلاينتس كتير وبدأت اشتغل في المجال ده، والحمد لله شغال بقالي 5 سنين في المجال والدنيا كويسة. اللي عايز اوصله لك ان الضغط ساعات بيطلع احسن ما عندنا. فما تفتكرش ان الضغط ده سلبي بس، لا الضغط ساعات بيكون ايجابي، بس الفكره انت هتتعامل معاه ازاي. في ناس بتنهار وبتقع وما بتقدرش تكمل، وفي ناس بتاخدها تحدي وبتكمل. حتى لو نجحت او فشلت فانت كده كده خدت التحدي وجربت وقفت قدام حاجه قهريه عليك، سواء ضغط نفسي في دراسه، في شغل، في حياه اسريه، كل الكلام ده يعني. الضغط النفسي بينتج من مشاكل كتير، بينتج من حاجات كتير. خلينا بقى نتكلم في المهم واقول لك الخطوات اللي ممكن تعملها لو عندك ضغط نفسي وتحوله من ضغط سلبي لضغط ايجابي او دافع قوي ليك. الضغط النفسي بينقسم لحاجتين من وجهة نظري على الاقل: ضغط نفسي داخل ارادتك وضغط نفسي خارج عن ارادتك. وخليني اقول لك ايه الفرق ما بين الاثنين. الضغط النفسي الخارج عن ارادتك زي مثلا فقدان شخص عزيز عليك، ان انت تكون اصبت بمرض او حادثه لا قدر الله، ظروف صعبه تمر بيها سواء ماليه او اجتماعيه، نظره مجتمع ليك مثلا في شيء معين. كل الحاجات دي خارجه عن ارادتك، انت مش قادر تتحكم فيها. طيب بالنسبه للاراده اللي داخله ارادتك، حاجات مثلا زي التسويف، ان انت بتاجل المهام بتاعتك، البرفكشنزم ان انت مثلا عايز توصل للكمال وعايز توصل لاحسن حاجه في كل حاجه، الاوفر ثينكينج ان انت دايما بتفكر زياده وبتقعد تفكر كتير، والموضوع طبعا بيسبب لك ارق وغيره وغيره. كل دي ضغوط نفسيه عليك، في منها زي ما قلنا اللي خارج ارادتك واللي داخل ارادتك. هقول لك ازاي تتعامل مع ده ومع ده. لو الضغط خارج عن ارادتك فانت اول حاجه تعملها ركز على اللي تقدر تتحكم فيه وسيب الباقي على ربنا. كده كده انت مفيش في ايديك حاجه، يبقى تسيب الباقي على ربنا وركز في اللي تقدر بس تتحكم فيه. دي اول حاجه هتعملها. تاني حاجه حط حدود لاي ضغط جاي من الناس. اي ضغط جاي من الناس ما تخليش حد يستنزفك ابدا، ما تحطش على نفسك لود انت مش قده. تالت حاجه تفتكر ان الضغوطات اللي انت عديت بيها قبل كده عدت ودي برضه هتعدي. رابع حاجه حافظ على صحتك النفسيه والجسديه عشان تقدر تواجه اي مشكله. وافتكر الايه اللي ربنا بيقول فيها لا يكلف الله نفسا الا وسعها. اما لو الضغط ده داخل ارادتك، يعني حاجه تقدر تتحكم فيها، فاول حاجه تعملها انك تغير منظورك ليه.
ما تخليهوش كأنه ضغط عليك، خليه كأنه تحدي ليك. تاني حاجة، نظم وقتك وحدد أولوياتك عشان ما تحسش بالفوضى. تالت حاجة، مارس رياضة أو حتى لو مشي، حتى لو هتقوم الصبح بس تعمل شوية تمارين رياضية 5 دقايق 7 دقايق 10 دقايق، بس خلي الرياضة جزء من حياتك عشان تقلل التوتر والضغط النفسي. آخر حاجة، توكل على ربنا وخلي عندك يقين إن كل حاجة بتيجي بحكمة. الفكرة ببساطة إن الضغط جزء من الحياة، بس إزاي بنتعامل معاه هو ده اللي بيفرق. كده نكون خلصنا كلامنا، ولو عندك أي تعليق سيب لي في الكومنت وإن شاء الله هرد عليك.